كل هيئة أو مؤسسة عندها كم من البيانات كبير، عاوزة تحلل البيانات دي وتطلع تقارير تساعدها في اتخاذ القرار للبيزنس بتاعها، سواء للوقت الحالي أو للمستقبل، زي إنها تتتبع أدائها عشان تكتشف لو في مشكلة عندها وتغير طريقة شغلها، أو إنها محتاجة تعرف إيه الحاجات اللي تعملها عشان تزود أرباحها، أو محتاجين يتوقعوا احتياجات السوق للسنين الجاية وتأثير المنافسين عليهم. كل دي أسئلة يقدر يجاوب عليها مجال البيزنس انتليجنس، ذكاء الأعمال اللي بيحول البيانات إلى معلومات ممكن استفادة منها. أنا محمد زنون، بي آي كونسلتنت، والفيديو ده هو خريطة ليك عن مجال البي آي والبروسيس فيه بتتم إزاي. مين الأشخاص المسؤولين عن كل مرحلة، والأدوات الأشهر استخداما جوه كل مرحلة، ولغات البرمجة اللي المهم نتعلمها عشان نتعامل مع البرامج دي. البي آي بروسيس مكونة من 4 مراحل رئيسية. أول مرحلة بيقوم الداتا موديلر أو الداتا أركتكت بتصميم الداتا وير هاوس، ودي مجموعة كبيرة من البيانات متجمعة من أكتر من مصدر بأشكالها المختلفة، سواء كانت داتابيز زي SQL أو MySQL أو Oracle، أو كانت فايلز زي جيسون أو CSV أو Excel Sheets، أو كانت APIs، وبتتحط بشكل structured جوه الداتا وير هاوس، مش زي الداتا ليك اللي ممكن تلاقي فيها الداتا structured أو unstructured زي ما هي موجودة في مصدر الداتا. الداتا وير هاوس ممكن يكون جواها أكتر من بيزنس اريا، زي بيانات إدارة التسويق أو الموارد البشرية أو بيانات العملاء، وده معناه إنها بتحتوي على أكتر من داتا مارت، لأن الداتا مارت بتحتوي على بيزنس اريا واحد. الداتا موديلر أو الداتا أركتكت بيقوم بتصميم ده بناء على واحد من الداتا وير هاوس موديلز، زي طريقة رالف كيمبل اللي بيطلق عليها دايمنشن موديلنج أو ستار سكيما، واللي بيبني فيها التصميم من أسفل إلى أعلى، أو بيل إنمن اللي عكس موديل رالف بيبدأ من أعلى لأسفل، أو بيبني على الداتا فولت أركتكت بتاع دان لينستد. كل موديل منهم ليه كتاب بيشرحه وتقدر ترجع له في المصادر. الداتا موديلر أو الداتا أركتكت بيقوم بتصميم الداتا وير هاوس على تولز زي ايجور سينابس اناليتكس أو ايجور سيكوال داتابيز أو سيكوال سيرفر داتابيز، وكل التولز دي من مايكروسوفت. عندنا من IBM بتقدم نيتيزا أو DB2 وير هاوس، وأمازون بتقدم لنا ريدشيفت، وعندنا تولز تانية زي تيرا داتا، أوريكل، بوستجريس، ماي سيكوال. كل البرامج دي بتتطلب مهارة متقدمة في الاس كيو ال. تاني مرحلة معانا في البي اي بروسيس، وهي الداتا انتجريشن، واللي بيكون مسؤول فيها الداتا انجينير عن استخراج الداتا من سورسز مختلفة ودمجها إلى شكل واحد يناسب الداتا وير هاوس، وده بيتم بطريقتين: ال ETL أو ال ELT. الطريقة الأولى وهي ال ETL، واللي بيبدأ بإكستراكت أو باستخراج الداتا من أكتر من مصدر، وبعدين يعمل لهم ترانسفورميشن أو تحويل عشان يتناسب مع شكل الداتا وير هاوس اللي مصممة، وأخيرا يعمل لها لود أو إضافة في الداتا وير هاوس. الطريقة الثانية وهي ال ELT، اللي فيها بنكستراكت الداتا اللي جاية من أكتر من مصدر وأعمل لها لود في مصدر واحد، وبعدين أعمل لها ترانسفورميشن عشان تبقى نفس الفورمات بتاع الداتا وير هاوس اللي أنا صممتها. ممكن في مرحلة الترانسفورميشن يتضاف عملية زي الداتا كلينسنج، كأننا بننظف الداتا من التكرار أو الداتا اللي فيها ايرورز أو الصيغة اللي مش زي الصيغة اللي مطلوبة في الداتا وير هاوس. التولز اللي يقدر يستخدمها الداتا انجينير في مرحلة الداتا انتجريشن عندنا ايجور داتا فاكتوري، ايجور داتا بريكس، سيكوال سيرفر انتجريشن سيرفيسز، والتولز دي من مايكروسوفت. عندنا IBM بتقدم لنا داتا ستيج، عندنا امازون بتقدم لنا AWS داتا بريكس، وعندنا تولز تانية زي تالنت واوراكل داتا انتجريتور وجوبيتر نوت بوك. كل التولز دي بتتطلب معرفة بلغة برمجة مختلفة. عندنا مثلا ال SSIS بتتطلب معرفة بال SQL أو .NET في بعض مكوناته زي السكريبت كومبوننت، وعندنا تول زي تالنت بتتطلب معرفة بلغة الجافا. عندنا تول زي ايجور داتا بريكس بتتطلب معرفة بلغة واحدة أو أكتر زي بايثون أو سكالا أو R أو جافا أو SQL. عندنا تول زي جوبيتر نوت بوك بتتطلب معرفة بلغة البايثون، وتول زي داتا ستيج بتتطلب معرفة بال SQL والسي بلس بلس والسي في الراوتنس، وكمان ممكن نحتاج شيل سكريبتنج. ثالث مرحلة وهي الداتا اناليسيز، بيقوم الداتا اناليست بتحليل الداتا اللي في الداتا وير هاوس، واللي بتكون في شكل جداول عشان نطلع بالمعلومات اللي هتساعد البيزنس يوزرز في اتخاذ القرار. ممكن نعمل الاناليسيز ده باكتر من طريقة او تكنيك. عندنا اول طريقة وهي التكست اناليسيز المعروف بالداتا مايننج، وهو اننا بنطلع الباترنز او النمط المتكرر في الداتا، وده باستخدام داتا مايننج تول زي SAS داتا مايننج.
عندنا الطريقة التانية وهي الاستاتستيكال اناليسيز، ودي الطريقة اللي بتجاوب على سؤال وات happened، اللي فيه بنبص على المعلومات اللي معانا في الماضي عن البيزنس ده عشان نستخرج التغيرات والنتائج اللي حصلت معانا. وده بطريقتين، سواء بنحلل كل الداتا اللي فاتت معانا وده نوع من الاستاتستيكال اناليسيز اسمه ديسكريبتيف اناليسيز، او بنحلل سامبل من الداتا اللي فاتت وده نوع تاني اسمه انفيرمنشال اناليسيز. الطريقة الثالثة وهي الدياجنوستيك اناليسيز، ودي الطريقة اللي بتجاوب على سؤال why did it happen، او ايه السبب في النتائج اللي طلعت في الاستاتستيكال اناليسيز. بنبص على النتائج دي بتعمق وفي تفاصيل اكتر في الداتا عشان نفسر اللي حصل والانماط المماثلة لنفس المشكلة. الطريقة الرابعة من الداتا اناليسيز وهي البريدكتيف اناليسيز، واللي بتجاوبنا على سؤال what will happen، او ايه اللي هيحصل فيما بعد. بنطلع توقعات بناء على الداتا الحالية اللي معانا. دقة التوقعات دي بتكون مبنية على كم الداتا اللي معانا وقد ايه دخلنا في تحليلها وتفاصيلها. الطريقة الخامسة البريسكريبتيف اناليسيز، ودي الطريقة اللي بتجاوب على سؤال how can we make it happen، او ايه اللي المفروض اعمله عن طريق اللي استنتجته من التحليلات السابقة والمشاكل اللي لقيتها وايه القرارات اللي المفروض اخدها. اشهر التولز اللي ممكن تساعد الداتا اناليست في المرحلة دي عندنا Azure Analysis Services وSQL Server Analysis Services وإكسل، التولز دي من مايكروسوفت، واللي بتحتاج تعلم لغة زي الداكس أو الMDX. وعندنا IBM بتقدم لنا Cognos Analytics Dynamic Cube، وعندنا تولز تانية زي Jupyter Notebook اللي بنحتاج نتعلم بايثون، أو SAS Data Mining للتكست أناليسيز. بعد ما بيخلص الداتا أناليست مرحلة الداتا أناليسيز بيقدم النتائج من التحليلات للداتا فيجواليزيشن ديفلوبر اللي بيقوم بآخر مرحلة في البي اي بروسيس وهي الداتا ريبورتنج، وهو انه يصيغ المعلومات دي بشكل مفهوم ومبسط ومترابط للبيزنس يوزر عشان يساعدهم في اتخاذ القرارات. ممكن يقدم الانالايز داتا ديت في شكل ديتيلز ريبورت، جداول وقوائم نصية، او في شكل تشارت ريبورت اللي بيستخدم فيه الاشكال والرسومات البيانية في عرض المعلومات. وممكن يخلي التقرير انتراكتيف، بمعنى ان يكون تفاعلي فيخلي العميل يقدر يفتح القوائم وينتقل ما بين الصفحات والرسومات ويعمل لها فلترز او ترشيح بحسب احتياجات بشكل سهل وفريندلي. وهنا بيستخدم الداتا فيجواليزيشن ديفلوبر ادوات زي باور بي اي اللي بيحتاج ام لانجوج او داكس او سيكوال سيرفر ريبورتنج سيرفيسز او اكسل. 3 تولز دول من مايكروسوفت. عندنا تولز تانية زي تابلو وكليك. عندنا IBM بتقدم لنا كوجنوس اناليتكس ريبورتس وداشبوردز، وكمان عندنا تولز زي جوبيتر نوت بوك نقدر برضو نستخدمها في الداتا فيجواليزيشن باستخدام البايثون. كل التولز اللي ذكرناها في كل مرحلة واللي هي من أكتر من فيندور زي مايكروسوفت وأمازون وIBM ممكن في البي اي بروسيس يتم استخدامها ودمجها مع بعض، أو باستخدام كل التولز من فيندور واحد، أو ممكن الحل بتاعنا يكون على الكلاود أو اون بريمس أو هايبر. أخيرا أحب أوضح لك إن بروفايل البي اي ديفلوبر هو اللي بيشمل كل المهمات والبروسيس السابقة، على الأقل تكون متمكن من تول لكل مرحلة في البي اي بروسيس، أو ممكن تركز على مرحلة معينة تتمكن من أكتر من تول في المرحلة دي، زي إني أكون داتا انجينير وعارف أكتر من تول بتخدم مرحلة الداتا انتجريشن. وإن كان اختيارك تكون داتا فيجواليزيشن ديفلوبر أو داتا أناليست أو داتا انجينير أو داتا موديلر، مهم تكون عارف بعض المعلومات عن المراحل الأخرى من البي اي بروسيس، وما تكتفيش بالمرحلة بتاعتك عشان تقدر تقدم شغلك وتساعد الآخرين بالهدف المطلوب بشكل صحيح.